السلام عليكم، أثاث الثقة دايما معكم. اليوم جبنا لكم chambre جديدة 2020، الاسم ديالها مندوزا في la couleur wengé، جديدة 2020. la couleur هذه ما دارتش، راهي في جديد تاع السنة ان شاء الله 2020. ماشي قال كورونا رقدنا ولا ما رقدناش صاحبي، جبنا لكم جديد. Bon، نبداو لكم la garde-robe تاعها، نوريها لكم من برا. Bois rouge premier choix، bien fini، bien fini، c'est bien fini، يا bien fini. كيما راكم تشوفوا فيها، الموديل هذا جديد، فيه المقروطات في les deux portes الاخرين l'arrière، coulissantes، quatre portes coulissantes، deux miroirs bien sûr. La dimension ديالها 2 مترات و80. خممنا شوية على الضيق وكاع على بالنا. Bon، ندخلوكم دوكا للداخل، راه هاي باينة السلعة تربح. فيها quatre étagères، le bas ديالها multipli، حاجة solide باينه. شوفوا même contreplaqué arrière ديالها bien fini كيما راكم تشوفوا. Les portes ديالها تاع ال miroir، شوفوا بال chromé ديالها، حاجة finie كيما راكم تشوفوا من الفوق لتحت. هاي شو صاحبي، ندخلوا لداخل. درنا لكم زوج تاع طالق باش ما نبقاوش نتفاتنوا وكذا، منا هي تقول لك جهة وكذا تاعي، كل واحد وجهته. Avec deux tiroirs داخل، زوج tiroirs داخل، هاو bien fini ثاني. وهنايا ثاني درنا لكم ربعة les étagères، حاجة شابة شابة سلام. Bon، دوكا نروحو لكم ل le lit. La dimension ديالو هنايا فيه متر و90 على متر و60، و les d'appui ديالهم فيهم 50 avec deux tiroirs. ها اروح شوف صاحبي، اروح السلعة bien finie. Bon، هكذا فيه بال tiroirs ب les tables de nuit ديالو، والبونك يلحق 2 مترات و70 هكذا، والبونك ديالو راهو فيه capitonnage ديالو anti-tache premier choix كيما راكم تشوفوا. ثاني هنايا فوق les tables de nuit درنا لكم المقروطات avec LED bien sûr. Même هنايا bois rouge fini الفوق، وريهم اصاحبي وريهم. نروحو دوكا la coiffeuse، modèle ثاني هذا جديد L avec quatre tiroirs bien sûr، ربعة les tiroirs فيه. هاكو تشوفوا. Bon، هذا الثقة دائما يدخل لكم بجديد وكاع على بالكم، على بالك وتقولوا مصباح هو يقول لنا مندوزا والبونك وكذا. الملموس، الملموس شحال هذا الخير راكم تشوفوا فيه كاع 13 و 800. ايه 13 و 800، امن ولا ما تامنش؟ الله يسهل عليك. وبال pack اللي قلت لكم عليه يسقى 3 ملايين ماشي 5 ملايين. ال pack فيه ها نعم ها فيه matelas D 30 حاجة شابه، فيه sommier coffré باش تخبي فيه الدوزان، على بالك حنا على بالكم ولا ما نكثر. Bois rouge ثانية فيه ال col montant، فيه زوج مخايد ومسند سند ثاني تجي المراة ما تحاوجو، وفيه ثاني بوف تاع الريس صاحبي، حاجة قريفه قربه. Bon، هذا قلنا بال pack complet 16 و 800. هذا اللي حاب يدي pack complet وينقص عليه الهم وكاع، واللي حاب يدي بلا sans pack هذاك تقابلو 13 و 800. على بالي راكم تقولوا هذا مصباح ويقول لنا 16 و 800، دوك كيف يجيبها لها وقال لنا ال prix، شكون يجيبها لنا وشكون يمونتيها؟ هذاك خليه على الثقة، هو يدبر راسو. ال montage و transport حتى الباب دارك، وما تخلص والو حتى تمونطا وتشوفها في دارك صاحبي. هيا السلام هيا.